السلام عليكم. نكملوا إن شاء الله تعالى السوجي ديال ليماج. دونك كما هو معلوم هذا هو لو ريزو ديال بيرت اللي كنا خدمنا عليه المرة الفايتة. دونك جوست ان رابيل. دونك كنا قلنا بأن كاينين فيه جوج ديال لي شيمان كريتيك، كاين لو 1 3 6 5 8 et le 1 3 6 7 8. وبأن la durée du projet c'est de 34 unités de temps. Donc peu importe l'unité de temps. Donc كنا درنا يعني كيف نحسبوا لو اس et le ls، وكنا لقينا بأن le chemin critique le ES égale LS، c'est-à-dire le débit يكون auto ولا autar تكون égal، تكون la même chose، et la même chose بالنسبة la fin تكون égal la fin au plus tôt égale la fin au plus tard. هذا بالنسبة le chemin critique، بالنسبة les étapes critiques et بالنسبة les opérations critiques. La différence تكون بالنسبة les opérations non critiques et les étapes non critiques, comme le cas ici de l'étape 2 et l'étape 4. Donc بالنسبة l'étape 4 كيبان لنا déjà la différence هو donc 17 moins 8 اللي كتعطينا 9. donc 9 هذه هي لا مارج، وغتكون لا مارج il sera répartie entre le 1 4 et 4 6 on va voir par la suite. donc la même chose بالنسبة للopération 2 حتى هي غتكون عندنا une marge ديال 17 moins 2 égale à 15. donc l'utilisation ديال هاد لي مارج هادو كما معلوم كاين عندنا جوج ديال لي بينيفيس. كاين الاول هو ان كتعطيك واحد فليكسيبيليتي في لوبيراسيون. تقدر تخدم كل ما كانت لا مارج كبيره تيكون عندك ليسباس ديال لو طون كبير ديسپونيبل pour accomplir هاد لا طاش. تقدر تبداها او بلوتو، تقدر تبداها او بلوتار، تقدر تبداها اونت اوتر. لكن لافونتاج اللي تنقلبوا عليه غادي نشوفو في الكراشين من بعد. بيرت كوست اشناهو؟ هو ان هاد لوبيراسيون اللي كاين عندها اون مارج كبيره تنقولوا بويسكو il s'agit d'une bonne marge. دونك هنا ربما راه حنا درنا دي ريسورس كتر. لاش حنا غادي نخدموها مثلا في دي جور، وحنا مثلا كاين عندنا اون مارج ديال اون سيمين دو بلوس. دونك نقسم لي ريسورس لي فيكتيف ماشين انرجي اكسيتيرا ونخدموها في هذيك 17 جور. وهذوك لي ريسورس اللي ايكونوميزيناهم من هذيك لوبيراسيون اللي كاين فيها لا مارج غادي نستعملوها في واحد لوبيراسيون اللي كاينه في لو شومان كريتيك، ونقدروا نقصوا منها لو طو. وبالتالي كل ما نقصتي من اي اوبيراسيون كاينه في لو شومان كريتيك اوتوماتيكمون كتنقص من لا دوري جينيرال ou bien global du projet. دونك هذا parmi les avantages ديال لي شومان كريتيك. دونك قلنا في هذا ليكزومبل هذا لقينا بليزيور شومان كريتيك. قاعده عامه ما يمكنش يكون شي بروجي ما كاينش فيه شومان كريتيك، ويمكن يكون بروجي كاين فيه بليزيور شومان كريتيك. دونك هنا تندوي على لي باتمون. كاينين جوج ديال لي باتمون، كاين في لو 2 في لو 4. دونك ها لو 2 ها لو 4 تيكونوا دي باتمون بوزيتيف، وهاد لي باتمون اللي هما لي مارج. دونك غادي ندخلو ديريكتومون لي مارج. وقلنا لامبورطونس ديال لي مارج كبير. دونك كاين عندنا اون بلو هي لوبيراسيون اون كور، و اون روج لوبيراسيون précédente،
en jaune l'opération suivante. Donc حنا ce qui nous concerne هنا هي l'opération en cours هي لي اون بلو وغادي نشوفوا لي مارج ديالها فين غادي نمشيو واش غادي نبقاو غير في اون بلو اولا غادي ندخلوا سميتو لو جون اولا غادي نمشيو لو روج اولا غادي نمشيو من لو جون لو روج اكسيتيرا. دونك غادي نشوفوا هاد لي مارج فين غادي نمشيو. دونك كنبداو باول مارج اللي هي لا مارج توتال توتال سليك. نقولوا توتال سليك ولا توتال فلوت، غير هنا اون جينيرال الناس اللي تيخدموا بالسي بي ام تيخدموا بفلوت والناس اللي تيخدموا ببيرت تيخدموا بالسليك، سي لا ميم شوز. دونك كنقولوا فلوت ولا تنقولوا سليك سي لا ميم شوز سي لا مارج. دونك تيقول لك سي كوا لا مارج توتال، هي واحد روتار admissible qui n'affecte pas le projet mais qui consomme les marges libres des opérations suivantes. بمعنى هو كيقدر تكون اون مارج يعني جوج ديال لي زوبيراسيون لي مارج ديالهم مداخلين. لا مارج توتال il s'en fout كتدخل وتاخد لك من لا مارج ديالك كيف ما لوبيراسيون تاهي اللي جايه سميتو كيف ما لوبيراسيون لا بريسيدونت ولا سويفونت حتى هي تقدر تاخد لك من لا مارج ديالك. مي حنا سو كو نو كونسين هي لوبيراسيون اون كور هي اللي اون بلو. دونك هاد اون بلو تقدر تاخد من لي مارج ديالهم بجوج، تقدر تاخد من لي مارج ديال بريسيدونت ولا ديال سويفونت. دونك اون جينيرال لا مارج توتال و بيان لا مارج جلوبال هي واحد لا مارج اللي ما كتكونش كلها ديال هاد لوبيراسيون، تكون دوطر اوبيراسيون كيقدروا يكونوا داخلين فيها جلوبال، وتقدر تستعملها كلها وتقدر تستعمل اون بارتي ودوطر اوبيراسيون يستعملوا سميتو لا بارتي ريستونت. وهادشي هذا ما تيأفيكتيش لينا لا دوري توتال دو بروجي، غير كيقدر يأفيكتي لينا لي مارج ديال لي زوطر اوبيراسيون. دونك هذه هي لا مارج توتال. كيفاش كنحسبوها؟ كنحسبوا ال اس فوالا ال اس موان لو اس. توجور حنا دابا تندويو على لوبيراسيون اون كور. ملي كيبان لك ال اس والاو اس ولا ما كاين فيها لا ان لا بي لا هذا تتعرف بان تندوي على لوبيراسيون اون كور. دونك ال اس ها هو والاو اس ها هو. وكاين عندنا ثاني طريقه اخرى هو تنحسبوا من ال اف الاو اف. بالنسبه لامارج توتال تتكون ال اف موان الاو اف تتكون ايكال ال اس موان او اس، تيكونوا متساويين. الا كان شومان كريتيك تيكونوا كيساويو زيرو، هاد لا ديفيرونس تيكون تيساوي زيرو. كان ماشي شومان كريتيك دونك كتكون بوزيتيف. دونك هذيك هي لا مارج توتال. دونك هذا هو الكالكول ديال لا مارج توتال. دونك تناخدو ليتست ستار موان الايرلي ستار، ليتست ستار موان الايرلي ستار، يعني معنى هذا واخر وقت ممكن تبدا فيه لوبيراسيون باش غادا تسالينا في اللايتست فينيشت. ما كنحسبوش انا لا دوري ديال لوبيراسيون لان لا دوري ديال لوبيراسيون راه الي انكلو ديريكتومون مع ال اس، لان ملي وصلنا ل اس اوتوماتيكمون خلينا لو طون هنا هذا خلينا لو طون غادا تمشي لايت فينيش. دونك لا ديفيرونس ما بين ليتست ستار اللي هي ال اس مو او اس كيعطينا هي لا مارج. كانت بوزيتيف راه كاينه عندنا اون مارج، كانت زيرو راه ما كاينش عندنا اون مارج، راه il s'agit d'une opération critique. دونك اللي بغينا نفهمو هنا بالنسبه لا مارج توتال شنا هي الانترفال الكبير ديالها منين ممكن تبدا لينا لا مارج توتال. لا مارج توتال ممكن تبدا لينا من الايرلي فينيش دو لوبيراسيون بريسيدونت، بمعنى من
اون سيبوز بان لوبيراسيون اللي قبل بدات لينا في لو ديبي او بليتو. دونك ملي غتبدا في لو ديبي او بليتو اوتوماتيكمون il va finir au plus tard. I mean, je veux dire, il va finir au pléto. Donc, la fin au pléto de l'opération précédente, c'est même ممكن تبدا لنا ممكن l'opération en cours ولا concernée اللي هادي en bleu تبدا لنا في هذاك le temps exact. Et une fois تسالي هذيك l'opération في la fin au pléto تبدا لنا l'opération اللي concernée. donc هنا le early finish اللي هو هنا. donc من هنا تقدر تبدا لا مارج توتال. ثاني ممكن تسالي غادا تمشي حتى latest start de l'opération suivante. ممكن تبقى حتى لآخر وقت ممكن لونسيو فيه l'opération suivante. وشنو هو آخر وقت ممكن لونسيو فيه l'opération suivante؟ هي latest start علاش؟ باش تكمل لينا لوبيراسيون في latest finished باش ما نافيكتيوش لو بروجي. دونك هنا سون افيكتي لو بروجي. دونك توصل لينا حتى لهنا. باردون توصل لينا حتى لهنا. دونك من الايرلي فينيش حتى latest start. دونك هاد الانترفال كله هنا فين كنلقاو لا مارج توتال. هذا هو الانترفال ديال لا مارج توتال، هي لا مارج الكبيره. من بعد غادي تجينا لا مارج ليبر فريسليك هو روتار ادميسيبل كي نافيكت با لي زيتاب سويفونت. راه اوكي هنا الناس كيوقع لهم واحد الغلط تيقول لك بالنسبه لا مارج ليبر ما كتافيكتيش لوبيراسيون سويفونت و لوبيراسيون بريسيدونت. نو سي جوست لوبيراسيون سويفونت. علاش ماشي لوبيراسيون بريسيدونت؟ لان لوبيراسيون بريسيدونت هي الماستر، سي ال كي l'initiative de commencer soit au plus tôt ou soit au plus tard. Donc هي اللي عندها la main. Donc l'opération courante ولا اون كور هي اللي غادا تحكم لينا فاش في داكشي اللي غيجي سويف. دونك هنا روتار ادميسيب كي نافيكت با لي زيتاب سويفونت، اما لي طاب بريسيدونت راه هما كيتحكموا في روسهم. دونك كتمشي لينا منين؟ اون جينيرال كنقولوا الاورلي ستار ديال نيكست من هنا الاورلي ستار ديال نيكست تالي حتى الاورلي فينيش ديالها هي. دونك الاورلي فينيش ديال كنشوفوا بان الانترفال نقص، ولكن المهم نحاولوا نفهموا بعدا لا مارج ليبر. بالنسبه للوبيراسيون سويفونت قلنا لا مارج ليبر لا مارج توتال ممكن تمشي لينا حتى ال اس ديال لوبيراسيون سويفونت، ولكن لا مارج ليبر نو ما خصهاش تافيكتي لينا لوبيراسيون سويفونت. حتى هنا بمعنى تخلي لي لوبيراسيون سويفونت تخلي ليها انها تبدا في لو ديبي او بليتو. لكن لوبيراسيون اللي قبل هي كتحكم في راسها، تسالي وقت اللي بغات وتبدا وقت اللي بغات. دونك ملي تنقولوا لا مارج ليبر كنشوفوا ديما غير اننا لوبيراسيون اللي جايه من قبل ما نافيكتيوهاش. دونك هذه هي لا مارج ليبر. لا مارج ليبر دائما كتكون يا اما اصغر من او تساوي لا مارج توتال. دونك لهنا او اس ان المعنى ديال الان هي نيكست لوبيراسيون. ملي تبان لك ان كتعرف دونك الان هي هذه الان وهذه لو بي يعني بريفيوس، وهذه سي كورونت او بيان اون كور او بيان كيرنت يعني حاليه، باش نعرفوا اشنو هي كنقصدوا بالان وشنو هي كنقصدوا بالبي وشنو كنقصدوا بالسي. دونك الايرلي فينيش ديالي انا اون سيبوز بان بديت لو بليتوكو بوسيبل. شنو هو لو بليتوكو بوسيبل؟ لو بليتوكو بوسيبل كيقدر يمشي ليا حتى الايرلي فينيش ديال لوبيراسيون بريسيدونت.
دونك هي كتبدا منين كتبدا لا مارج توتال، ولكن كتسالي هي في الاو اس، ولا مارج توتال كتبقى غادا حتى لل اس. دونك هذا هو الفرق. امتى غادي يتساواو؟ الا مثلا لوبيراسيون ان غادا تبدا في الاو اس، ما غتبداش ما غاداش تبدا في ال اس، غتبدا في الاو اس. دونك في هذه الحاله كتكون لا مارج توتال ايكال لا مارج ليبر. اما الا كانت غادا تبدا ابري الاو اس ميم افون لو ال اس، دونك هنا اوتوماتيكمون كتكون لا مارج توتال كبر من لا مارج ليبر. دونك غادي نشوفو لا مارج اللي هي الانترفيرنس سليك ou bien interference slack اللي هو tout simplement la différence entre la marge totale et la marge libre. هذا كالكول كنديرو بحال هكا تنشدو يعني لا مارج توتال موال لا مارج ليبر كتعطينا لا مارج لي، ولكن لا مارج لي كتحسب ثاني ديفيرامون، كاين ان فورميل ديالها. دونك كاين عندنا ال اف ديال late finished ديال لوبيراسيون، يعني بويسكو هنا ما درنا لا ان لا بي لا سي، دونك هنا كندويو على السي. late finish ها هي ديال السي حتى لين حتى ال اس ديال الان، موا ال اس ديال الان. دونك هنا الا كان بوزيتيف راه عندنا لا مارج لي، كان زيرو راه زيرو. دونك هذا هو لا مارج لي، يعني latest finished ديال لوبيراسيون ديالنا موا الاورلي ستار ديال الان. المهم غادي نشوفو دي زيكزومبل باش باش تبان لينا شنو هي هاد لا مارج لي، باش نفهمو اكثر. كتبقى لنا لا مارج الاخرى هي لا مارج انديبوندونت، هي انديبندنت سليك، اي ليكار اونتر الان و البي، يعني لو دي بي او بلي تو اي لو دي بي او بلي تار. لا فورميل ديالها هو كتمشي من لو اس ان اللي هو هذا موا ال اف ديال بي اللي هو هذا، يعني كتمشي هي في هذا الانترفال هذا، ولكن ناقص لو طون ديال لوبيراسيون اون كور، يعني لوبيراسيون اون بلو اللي هو لو سي. دونك هادو هما لي مارج اللي كاينين. اون جينيرال تنخدمو بلا مارج توتال، لا مارج لي و لا مارج ليبر، هادو هما اللي تنخدمو بهم بزاف. ولكن هاد حتى لا مارج لي و لا مارج انديبوندونت تنستعملوهم. غنشوفو ليكزومبل باش نعرفو اكثر شنو هي المعنى ديال لا مارج لي وشنو هي المعنى ديال لا مارج انديبوندونت. دونك بالنسبه لا مارج توتال قلنا تقدر تكون كتساوي لا مارج ليبر وتقدر تساوي لا مارج انديبوندونت، ولكن ما عمرهم تيكونوا كبر من لا مارج توتال، يعني يكونوا قد او صغر من لا مارج توتال. دونك كاين عندنا هاد ليكزومبل هذا واحد لو بروجي. دونك كاينه لي زوبيراسيون ا بي سي دي او اكسيتيرا، لي زيتاب عندنا 6 ديال لي زيتاب. دونك غادي نديرو الكالكول ديال نشوفو لو شومان كريتيك ونشوفو نديرو الكالكول ديال لي مارج. دونك لقينا بان لو شومان كريتيك هو 1 3 5 6. دونك تنمشيو من لو 1 لو 4 ديجا لو بي ايكال 4، دونك سي 4 بلس لو اف ايكال 5 ايكال 9 بلس لو 7 ديال لو 5 ايكال 16. دونك لو شومان كريتيك سي 16. Automatiquement, les étapes 1, 3, 5 et 6, les marges elles seront nulles. وغادي يبقى عندنا بالنسبة ل 2 et le 4
غادي يكونوا كاين عندنا ديمارج سيرتو بالنسبة لي زوبيراسيون A H G C D E غادي يكونوا فيهم ديمارج، لكن بالنسبة للبي والإف والإي ما غيكونوش فيهم ديمارج. لعاش؟ لحقاش سو سون دي زوبيراسيون كريتيك. باش كنحسبو لي مارج غادي نجيو لا مارج توتال اللي هي latest star موان early star، ou bien LF moins EF يعني latest finished moins earliest finished. Donc هذا المود دو كالكول. وغنجيو لا مارج ليبر اللي هي ES ديال N next يعني le suivante opération moins le EF ديال l'opération concernée. وبالنسبة لا مارج اللي هي تتساوي LF moins le ES ديال le N، ولا مارج indépendante كتساوي ES moins LF moins T ديال l'opération en cours. دونك غادي نبداو الكالكول ديال لي مارج. دونك بور سولا حنا كاين عندنا الطابل الاول كاين فيه اوبيراسيون ايتاب اي طون، وكل كولون عطيناه واحد لو نيميرو وغنشوفو علاش. سي جوست بور فاسيليتي الكالكول الى اخره لي فورمول. لي لين اون روج هادوك هما دي زوبيراسيون اي لي زيتاب كريتيك. دونك درنا لو طون. دابا خصنا نبداو نحسبو فهادوك لي 4 طون اللي كنا تكلمنا عليهم: early start, early finish, late start, late finished. ان هادو هما اللي غاديين يخليونا اننا نحسبو لي مارج ديالهم. دونك حنا درناهم هنا باش ما تلفوش، درناهم اون فرونسي و اون انجلي. دونك الاورلي ستار هي دي تي او، هي ديبي او بليتو. الاو اف هي اورلي فينيش، هي فان او بليتو. والال اس هي دي تي ا اللي هي ديبي او بلوتار. والاف تي ا اللي هي فان او بلوتار. وبالنسبة ل 5 يعني لا كولون 5 اللي هو فان او بلوتو، درنا ليه لا فورمول ديالو هي لو 3 بلس 5. سي با 3 بلس 5. حنا غنشوفو بعدا لو اورلي ستار. الاورلي ستار عندنا بالنسبة لل A وال B وال C و D يعني لو دي بي او بلوتو سي 0. غادي نجيو لو لو اورلي يعني لو دي بي او بلوتو ديالها اشناهو؟ هو الوقت ملي تبدا دي او بلوتو. دي تبدا او بلوتو تبدا في لو 0 وغتسالي في لو 3. دونك لو دي بي ديال او بلوتو هي لو 3. بالنسبة لو اف او بلوتو ديالها سي لو 4، هي الكار ديال البي. وبالنسبة لو جي هي 4 ديال البي او سي. وبالنسبة لو اش فين هي لو اش؟ الاش هي لو دي بي ديالها واش 5 ديال ا اولا البي بلس جي. دونك البي بلس جي، البي عندها 4 والجي عندها 4 هي 8. دونك لو دي بي او بلوتو ديال لو اش هي لو 8. وغادي نجيو نشوفو لو اي. لو دي بي ديال لو اي امتى؟ هو لو 9. دونك هذا الاورلي ستار يعني لو دي بي او بلوتو. دابا غادي نمشيو فان او بلوتو. الفان او بلوتو شنو كيساوي؟ نورمالمون هو لو دي بي او بلوتو بلس لو طون، سيتادير لو 4 بلس لو 3. دونك هنا في بلاصة لو 3 درنا يعني خصنا نديرو في بلاصة لو 5 نديرو لو 4. دونك هي لو 3 سيتادير لو طون بلس لو 4 هو لو دي بي او بلوتو. بديتي في لو 0 لوبيراسيون سي لو 5. دونك الفان او بلوتو سي 5.
Donc la même chose, donc c'est la formule معروفة. Donc le 5 plus 0 c'est 5, le 4 plus 0 c'est 4, le 2 plus 0 c'est 2, le 3 plus 0 c'est 3, le 1 plus 3 c'est le 4, le 5 plus 4 c'est le 9, et ainsi de suite حتى نجيو للآخر اللي هو le chemin critique خصو يسالينا في le 16. donc كنلقاو 7 plus 9 donc c'est 16. دابا سيت هو السي خصنا نحسبو لو. علاش دابا حنا بغينا نحسبو هادشي هذا؟ لاحظ معايا هو ان باش تحسب لا مارج توتال اشنو خصك يا اما ال اس مع الاو اس وبالتالي تيخصنا نحسبوهم، ويا اما ال اف مع الاو اف وبالتالي خصنا نحسبوهم. غتبغي تحسب لا مارج ليبر غير خصك الاو اف ديجا ها هو كاين عندنا محسوب. اش غيبقى خاصنا؟ غيبقى خاصنا الايرلي ستار ديال نيكست اوبيراسيون. دونك تيخصنا نحسبو هذا. غادي نجيو لا مارج لي كيخصنا نحسبو ال اف ها هو ديجا محسوب عندنا هو هذا، والاو اس ان ها حنا حسبناه. اش غادي يبقى خصنا بالنسبه لا مارج انديبوندونت؟ او اس ان ديجا كاين عندنا، غيبقى خاصنا ال اف ديال بي خصنا نحسبوه، و لو طون ديال كل اوبيراسيون دونك كاين عندنا. دونك تيخصنا نحسبو هاد لي زيليمون، وغادي يسهل علينا اننا نحسبو لي مارج ديالنا فاسيلمون. دونك غادي نجيو نشوفو ال اس هو الليتست ستارت تايم اللي هو سميتو دي بي او بلو تار. دونك دي بي او بلو تار بالنسبه ل لوبيراسيون ا خصها تبدا في الويت. منين جبنا هاد الحساب؟ خصنا نرجعو للدياغرام ديالنا هنا، نرجعو باردون لو ريزو. كنقولو 16 خصنا نسالو في 16. 16 موان 3 إيكال اش إيكال 13، بمعنى تسالي لينا هادي او بلوطار خصها تسالينا في لو 13. دونك غنديرو لو 13 موان 5 اش كتعطيني لو 8. دونك هادي هي لو 8. بالنسبه لو بي راها اوبيراسيون كريتيك، كيخص ال اس كيخص ال اس ديالي يكون هو 0 لان هي لو. بالنسبه للسي اشنا هو الليتست ستار ديالها؟ هي 9 موان سي 2، عندها جوج 9 ناقص جوج، دونك تقدر تبقى معطله حتى لو ساتيام جوج. دونك وتنديرو 7. دونك تنكملو الكالكول بحال هكدا باش تنحسبو. مثلا غنشوفو لو دي، ها هي لو دي امتى يعني latest finished ديال دي فين هي؟ قلنا latest start باردون، اخر وقت ممكن ديماري فيه اشنا هو 9 هادي موان زان شحال ولات عندنا 8 ياك، موان 3 ديال دي 8 موان 3 هي 5. دونك ممكن تبقى معطله حتى لو 5 جور، عاد غديماري وغتسالي لينا في نهار 8، وغتبقى واحد لا جورني ديال لو او باش تسالينا في لو 9 باش ما نمسوش لو شيمان كريتيك. تنجيو لو او الليتست ستار ديالها هو 8 يعني 9 موان زان. وبالنسبه لو اف كيخصها اولا بويسكو لو اف هي اوبيراسيون كريتيك، الليتست فينيشت ديالها تيكون كريتيك، يعني خصو يكون قلنا هنا
الليتست ستار باردون، حنا كنحسبو دابا الليتست ستار ديالها اللي هو لو 4 اوتوماتيكمون، يعني خصها تبدا في لو 4 بلس 5 ديالها باش تسالي لنا في لو 9. تنجيو من بعد لو اف، كاين عندنا لو جي، شنو هو اخر وقت ممكن نديماريو فيه الجي باش تسالي لنا في واحد الوقت اللي ما غيأفيكتيش لينا لو طون ديال لا دوري ديال لو بروجي. غادي نرجعو من لو 6 لوبيراسيون 6، يعني خصها تسالي في لو 16 موان 3 ديال الاش عطاتنا هاد لو 13، بمعنى جي كي خصها تسالي في لو 13. باش تسالي في لو 13 وهي ديجا عندها 4، دونك خصها تبدا في لو 9. كنجيو للاش باش تسالي لنا في لو 16 كي خصها تبدا لنا في لو 13. و لو اي لان هي كريتيك ما عندهاش لو شوا، دونك اوتوماتيكمون هي لو 9 معاش كي خصها تبدا بلس 7 باش تسالي لنا في لو 16. دونك حنا حسبنا لو 6 هو الليتست ستارت. دابا الليتست فينيشت. الليتست فينيشت اشنو هو؟ الليتست ستار بلس لو طون. هي هادي لا كولون 7 هي جديده كتساوي لا كولون 6 هي ليتست ستار بلس لو 3 هي لو طون. دونك اوتوماتيكمون غادي نشدو هنايا غنقولو 8 بلس 5 ايكال 13. وكاين عندنا 0 بلس 4 4 و 7 بلس 9 7 بلس 2 ايكال 9 الى اخره. دونك ممكن نخدم بهاد الطريقه هادي، او ممكن نخدم مباشره نعاود نرجع نخدم في الريزو ديالي، لكن هاد الطريقه هادي اسهل. كتبدا تحسب الايرلي ستار وكتكالكولي الايرلي فينيش، كتعاود تحسب الليتست ستار وكتكالكولي ال اف. دونك وبالتالي حنا حسبنا هاد لي طون ديالنا بربعه. شنو بقى غادي يبقى خاصنا؟ دونك هنا نورمالمون بالنسبه لا مارج توتال حنا حسبناه، ماشي حسبناه ولكن حنا وجدنا ليها لي زانديكاتور ديالها باش نحسبوها. حسبنا ال اس وحسبنا ال اس وحسبنا ال اف وحسبنا يعني داكشي اللي غادي نحتاجو هادو كلهم حنا حسبناهم. بالنسبه لا مارج ليبر ال اف عندنا، ولكن ال اس ديال الان ما عندناش، دونك خصنا نحسبو ال اس ديال الان. ها هو اللي هو ال اس ديال الان اللي سمينا دي بي او بلوتو اس ديال ستادير لوبيراسيون سويفونت. مي غادي ناخدو هذا، غادي ناخدو غير من الجرافيك، اي مين من الريزو ديالنا. غادي نجيو نشوفو لوبيراسيون ا شنو هي اللي غادي تجي من ورا لو ا. غتجي من لو ا لوبيراسيون سويفونت ديالها هي لو اش. لو اش امتى غادي تبدا؟ في اقرب يعني او بلوتو غتبدا في لو 8. حنا كنا تكلمنا على هذه المساله هذه، هي لو اش ممكن تبدا لينا في لو 8. علاش تبدا لينا في لو 8؟ لان في لو 8 ممكن تكون سالات لينا لوبيراسيون ا عندها غير 5 جور، و لوبيراسيون بي بلس لوبيراسيون جي كيخصهم 8 جور. دونك لو اش تقدر تبدا لينا في لو جو 8. دونك الايرلي ستار ديالها في لو 8. غادي نجيو لو بي اللي تابعها الاف وتابعها الجي. امتى خصهم يديماريو؟ خصهم يديماريو ايرلي ستار اون فوا تسالي هي غادي نبداو لو 4. بالتالي في لو 4 غيبداو هما في لو 4. بالنسبه للسي، سي لوبيراسيون اللي من وراها امتى ممكن تبدا؟ هي غتسالي حتى لو 9. دونك لوبيراسيون اللي من وراها اللي هي لو اي
غتبدا حتى لو 9 لان خاص 3 ديال لي زوبيراسيون يساليو لو اف و لو سي و لو او وقبل منهم لو بي اي لو دي. دونك سي لو 9. غنجيو لو دي. لو دي شكون اللي غادا تجي من ورا لو دي؟ غتجي من ورا لو دي لو او. لو او لي ستار ديالها شنو؟ بمعنى الا بغات تبدا لو او بلوتو كو بوسيبل هي اللي بدات لو دي او بلوتو كو بوسيبل، و لو دي تبدا في الزيرو غتسالي في لو 3. دونك لو او اس ديال ان لو او اس ان ديال لو او دونك غادي يكون هو 3، هي دي ايكالا 3. دونك و تنكملو كوم صا حتى كنكالكيليو لينا او اس ان ديال تو لي زوبيراسيون. ناخذ par exemple l'opération H. L'opération H شنو هو اللي غيجي من وراها؟ سي لا فان ديال لو بروجي. دونك 16 و 16 غيسيني لو بروجي. اون سيبوز بان هذا راه ان سو بروجي، ستادير لوبيراسيون اللي غادي يعني لو سو بروجي الاخر اللي غادي يبدا من بعد ما تكمل الاش مع الاي، يعني من بعد لو 16. دونك حنا حسبنا لو او اس ان. دونك حنا ولا دابا ساهل عندنا مساله باش نحسبوا لا مارج ليبر. كتبقى لينا لا مارج ليي. اوكي لا مارج ليي هي لا ميم شوز بيسكو كاين عندنا الاو اس ان ديجا حنا كالكوليناه. ال اف شنو بقى لينا؟ بقى لنا سيت فوسي ال اف ديال بي ديال لوبيراسيون بريسيدونت. خصنا نحسبوه. اوكي الا شنو هو ليت فينيشت ديال بريسيدونت ديالها؟ ما عندهاش بريسيدونت. لا بريسيدونت دونك سي زيرو بالنسبه للأ وبالنسبه للبي وبالنسبه للسي وبالنسبه للدي. دونك سي زيرو. اوكي غادي نمشيو للاف. الاف شنو هو لوبيراسيون اللي سميتو لاست؟ هي ليت فينيشت ديال لوبيراسيون اللي قبل منها. شنو هي لوبيراسيون اللي قبل منها؟ هي لو بي. امتى اخر وقت ممكن تسالي فيه لوبيراسيون بي بويسكو هي اوبيراسيون كريتيك. دونك الليتست فينيش ديالها هو 4. دونك اوتوماتيكمون هي 4. بالنسبه للوبيراسيون الاخرى قلنا الا والبي والسي والدي الاو. اوكي نمشيو للاو. لو شنو هو الليتست فينيش ديال لوبيراسيون اللي قبل منها اللي هي دي. دي الليتست فينيش ديالها هي 8. علاش؟ لحقاش غادي نلونسيوها حتى لاخر وقت ممكن باش نلونسيوها اللي هو لو 5 وكنزيدو عليه 3 ديال لوبيراسيون ديال لو طون ديالها هي 8 وكتبقى لينا الاو كتسالي في نهار واحد. دونك هي 8. غادي نجيو لوبيراسيون جي. دونك لوبيراسيون اللي قبل منها يعني الليتست فينيشت ديال لوبيراسيون اللي قبل منها هي لو في هي 4 ايام. نفس الشيء بالنسبه للجي. ودابا غادي نجيو للاش. الاش الليتست فينيشت ديال لوبيراسيون اللي قبل منها بجوجهم الا والجي ممكن يبقى يساليو حتى لو 13 باش كيخليو فقط 3 ايام ديال لو اش باش تسالي في لو 16. دونك تنديرو لو 13. بالنسبه لو اي هاي الاي غتسالي في 16 ولكن امتى لوبيراسيون قبل منها غادا ليتست فينيش يعني في لو 9. دونك انا حسبنا هادو كاملين وكيبقى لنا غير نديرو دي كالكول ديالنا. انا بور سامبليفي لو كالكول هنا بالنسبه لينا عندنا الاو اس باردون الاو اس هنا او اس ان موان ال اف بي موان طون باش بنادم ما غاديش نديرو غير سامبليفيكاسيون ديال الكالكول. كنديرو هاد الناقص هادي هنا وكندير واحد القوس وغنديرو بلوس وكنحسبو هذا انديكاتور بوحدو باش كنديرو ال اف بي بلس طون وهذا غادي نقصوه من او اس ان. دونك سي بور سامبليفي لو طون غنعطيو داك انديكاتور بوحدو سميناه لو 3 يعني سميناه لو 10 اللي هو لو 3
plus le 9. Donc le 3 شنو هو le temps و le 9 هو ال LFP هو le latest finished ديال l'opération précédente باش عطاني هاد لا كولون هادي اللي هي غادي نستعملها في لا مارج انديبوندونت. دونك سي غير جوست كالكول. دابا حنا غادي نديرو لي فورمول ديال لي مارج ثلاثة: لا مارج توتال، لا مارج ليبر، لا مارج ليي اي لا مارج انديبوندونت. باردون. بالنسبة لا مارج توتال قلنا كاين عندنا جوج ديال المود ديال كالكول، يا اما كنشدو لا كولون 6 كنقصو من لا كولون 4، و اما كنشدو 7 كنقصوه من 5 اللي هو ال اس موان او اس او بيان ال اف موان او اف. دونك هنا بقى عندنا كنديرو مثلا خدام سميتو سوي اكسل، كدير غير لا فورمول ديالك كتبدا تاخد لي دوني. دونك كتعطينا ناخدو قلنا لو 6 موان لو 4، ها هي لو 6 هي 8 موان لو 4 سي 0 دونك سي 8 et ainsi de suite. دونك هذه هي لا مارج توتال. دونك بالنسبة لوبيراسيون ا كاين عندي اون مارج توتال ديال 8. ما معنى ديال 8؟ ملي غادي نجي نقولو امتى ممكن تبدا لوبيراسيون، تبدا في لو زيرو، امتى ممكن تسالي في اخر وقت غتسالي في لو 13. دونك من زيرو حتى لو 13 غنحيد منو لو طون ديال لوبيراسيون اللي هو 5. 13 موان 5 ايكال 8. هاد 8 هي لا مارج توتال. يعني كاين عندك واحد لا فارياسيون ديال 8 ممكن تبدا بلس 1 بلس 2 بلس 3 بلس 4 بلس 5 بلس 6 حتى ل 8. بالنسبة مثلا للبي هادو سوسون دي شومان كريتيك، ما كيكونش فيهم لا مارج بي. لا ما كتكونش لا مارج في الشومان كريتيك. لا نبقاو نحسبو. غادي نجيو لو سي. سي كاين عندها اون مارج توتال ديال 7. علاش؟ لان هي عندها الحق تمشي من 0 حتى ل 9 بلا ما تافيكتي حتى شي اوبيراسيون، وديجا لو طون ديال لوبيراسيون عندها غير 2. دونك بقات عندها 7 زايده، هذيك 7 هي لا مارج توتال. غادي نجيو للدي. الدي كتبدا من 0 وممكن تمشي حتى ل 8، وديجا لو طون ديالها هي 3. دونك تنشدو 8 موان 3 كتعطينا 5. دونك لا مارج توتال ديالها هي 5. وبالنسبة للأو لا ميم شوز، هي عندها مارج توتال ديال 5. بالنسبة للجي حتى هي عندها 5. بالنسبة للأش حتى هي عندها 5. دابا غادي نحسبو لا مارج ليبر. لا مارج ليبر قلنا كاين جوج ديال لي ميثود باش كنحسبوها. هنا غادي ناخدو لو 8 موان لو 5 اللي هي لو اس ديال ان موان لو اف، يعني هي 8 موان لو اف 8 موان 5 تعطينا 3. يعني باش نديرو ليكزومبل، دونك هنا كتساوي 8 موان لو 5. هاهي 8 موان لو 5 هاهي كتعطينا هي 3. هادي 0. دونك بالنسبة لهنا عطاتنا لو 7 اللي خصها تولي لنا هي لو 9 موان لو 2. هنا 0 هنا 5 غتعطينا لو 9 موان لو 4. دونك وبالتالي هذه هي لا مارج ليبر. المعنى ديال لا مارج ليبر هي واحد لا مارج اللي كنستعملها وما تنمش، ما كنفورسيش لوبيراسيون سويفونت انها تمشي تبدا اون روطا، يعني كنخليها
نسالي عند فين ممكن يبدا الايرلي ستار ديالها، فين ممكن تبدا او بلوطو، تما فين كتحبس عندي لا مارج ليبر ديالي. ملي كنديباسي تما ما بقاتش اون مارج ليبر، ولات اون مارج توتال. دابا غادي نجيو لا مارج ليي. كاينه واحد المساله اللي خصنا نعرفو، بان لا مارج ليي بلس لا مارج ليبر ايكال لا مارج توتال. بمعنى لا مارج توتال ايكال لا مارج ليبر بلس لا مارج ليي، لان هما بجوجهم، هاد المارج ليي والمارج ليبر بجوجهم بارتي ديال لا مارج توتال. غير المارج ليبر عندها لا بارتيكولاريتي ديالها، ولا مارج ليي عندها لا بارتيكولاريتي ديالها. المارج ليبر قلنا الايرلي فينيش ديالك انت، والاورلي ستار ديال اللي غادي يجي من وراك. ولكن لا مارج ليي ليت فينيش ديالك انت. بعد ما درتي في الاولى الايرلي فينيش ديالك، دابا الليت فينيش. دونك هذا هو الفرق. دونك كنحسبوها لا مارج ليي بهاد الطريقه هادي. اما تنشدو لا مارج ليي، كنقول لا مارج ليي ايكال لا مارج توتال موان لا مارج ليبر، اولا كنحسبو بلا فورمي ديال ال اف موان او اس ان. دونك ولا ميثود كاين عندنا هي لو 7 موان لو 8. ها هي لو 7 13 ناقص 8، ها هي كتعطينا 5. كاين عندنا هنا زيرو مثلا، لان قلنا عندنا لو 7 4 سميتو 4 ناقص 4 0، 9 ناقص 9 0، 8 ناقص 3 5، 9 ناقص 9 0، 9 ناقص 9 0، 13 ناقص 8 5، 16 ناقص 16 0، 16 ناقص 6 0. دونك هذه هي لا مارج ليي. دابا غادي نجيو لا مارج انديبوندونت. لا مارج انديبوندونت قلنا هي ال او اس ان موان ال اف موان طون. حنا ديجا هاد ال اف بلس طون عطيناه لو نيميرو 10، عطيناه لو نيميرو 10، هاد لو نيميرو هذا. دونك غادي نقولو ال او اس ان موان لو 10. ال او اس ان هي 8. دونك غنديرو 8 غادي نقصو منها 10 باش كنحسبو لا مارج انديبوندونت. دونك 8 ناقص 5 تعطينا 3، 4 ناقص 4 كتعطينا 0، 9 ناقص 2 7، 3 ناقص 3 0، 9 ناقص 9 0، 9 ناقص 9 0، 8 ناقص 8 0، 16 ناقص 16 0، 16 ناقص 16 0. كتقدر تلقاها نيجاتيف، كتقدر تلقاها نيجاتيف. ملي كتلقاها نيجاتيف كناخدو الماكس. الماكس ما بين 0 وما بين لا فورميل تو سامبلومون. وبالتالي نكونو كملنا لو سوجي ديالنا ديال لي مارج ديال اليوم، ونلتقاو في حصة أخرى إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.